السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بالنسبة لشرح أو وصف أول عرض عبارة عن أنتريه 4 كراسي وكنبة كبيرة. عندي الشكل الخاص بالأنتريه شكل أرابيسك شمعدان، اللون أسطر، الخشب زان أحمر. زي ما موضح لحضراتكم بالنسبة للعيوب أو المميزات، في أي شيء يعيبه أنا هذكره، في أي مميزات أنا هذكرها لحضراتكم بما يرضي الله ورسوله. عندي القوايم الخاصة بالأنتريه بالنسبة للخشب خالية تماما من أي كسور، خالية تماما من أي شلع في الخشب، مفيش أي شيء بالنسبة للعمدان ناقصة من الكنبة أو من الكراسي، شكليا جميل. حاجة بالنسبة للشلت متحركة، أي إنسان حابب ياخده ويعمل ليه أي فكرة خاصة بيه في أي ورشة مفيش أي مشكلة، حابب يعمل عليه إضافات برضه مفيش أي مشكلة. ولكن أنا عندي الشلت الخاصة بيه فك وتركيب، يعني شغل تلبيس، ودي حاجة تميز جدا الأنتريه. ولكن أنا حبيت أوضح أولا أو مبدئيا الأنتريه شكله عامل إزاي، على أساس أصور التلبيس الخاص بالأنتريه لوحده، وبعد كده هرجع ألبس الأنتريه ونشوف الشكل العام الأنتريه عامل ايه. ولكن انا حبيت اوضح الخشب بفضل الله تحفة، حاجة محترمة وشكليا حاجة الإنسان يرتاح لها نفسيا وتريح الأعصاب كشكل. بالنسبة للخشب أي إنسان ربنا جعل له نصيب فيه كبيع وشراء حب يسأل في أي ورشة نجارة بالنسبة للتكلفة لأنتريه الشكل ده وبالنسبة للخشب الزان الأحمر هتكون التكلفة باهظة، لكن أنا عرضه بسعر قيم جدا. فإن شاء الله نشوف الأنتريه كامل الشكل العام عامل ايه. فبإذن الله نبص على التلبيس. عندي هنا بالنسبة للشيلة الخاصة بالأنتريه كمميزات، عندي الفرش مشدود كويس خالي من أي قطع، مفهوش أي مشكلة. بالنسبة للظهر مشدود شدة كويسة، بالنسبة للقعدة مشدودة شدة كويسة. عندي واخد طبقة من قش الرز وطبقة من السفنج الخفيف بالنسبة للظهر وبالنسبة للقعدة. لو بصيت هنا على الظهر الخاص بالكنبة شكليا جميل، والقماش عندي هنا خالي من أي قطع. ولكن الشيء اللي يعيب الأنتريه عندي بالنسبة للشيلة الخاصة بالأنتريه في بعض الاتساخ بسيط، وعلى ما أظن ده مش عيب على الإطلاق. إن شاء الله نبص على الأنتريه بعد التلبيس. بالنسبة للشكل العام عندي هنا شكل الأنتريه بعد التلبيس زي ما موضح لحضراتكم. حد حابب يستغنى عن التلبيس الخاص بالأنتريه مفيش مشكلة، حابب يضيف أي تلبيس من عنده في أي ورشة نجارة أو أي منجد مفيش أي مشكلة، حابب يعمل له تعديل مفيش أي مشكلة. ولكن أنا حبيت أوصل لحضراتكم الصورة كاملة بالنسبة للشكل العام الخاص بالأنتريه. عندي بالنسبة للسعر 1500 جنيه سعر الأنتريه، يعني أنا مطلبتش 1700 أو 2000 جنيه، ولكن الأنتريه يستاهل أكتر من كده. عندي الاتساخ زي ما موضح لحضراتكم في الصورة، فالإنسان اللي هيكون له نصيب في شراء الأنتريه يحاول بقدر المستطاع إنه يستعين بمادة منظفة تطلع بعض الاتساخ البسيط. وعندي طبقة القماشة طبقتها كويسة جدا تستحمل الغسيل وتستحمل البهدلة. وحابب يستعين بأي فرش مفيش مشكلة، حابب يعمل له تلبيس خاص بيه مفيش أي مشكلة. ولكن أنا اللي يهمني في الأنتريه إنه يكون خالي تماما من أي هبطان. عندي هنا زي ما أنا موضح لحضراتكم بخبط في الظهر وبخبط في القعدة الخاصة بالكنبة، وفي كل كرسي يبقى الإنسان شاهد كويس الحاجة أمام نظره. طبعا عندي هنا الأنتريه بفضل الله أنا بوضح لكم ومصور بكل بطء على أساس أي إنسان يكون له نصيب فيه يبقى عارف إيه اللي هياخده مني. حاجة بفضل الله ما فيهاش أي شيء، لو في أي عيب أنا أذكره لحضراتكم. ولكن الإنسان اللي هيكون له نصيب فيه يستعين ببعض المواد المنظفة ينظفه، حابب يلمعه مفيش مشكلة، حابب يضيف عليه كسوة مفيش أي مشكلة، وسعره مناسب جدا جدا لأي إنسان هيكون له نصيب فيه. وإن شاء الله سعره 1500 جنيه إن شاء الله. بالنسبة للعرض الثاني عندي هنا شكليا دولاب
او مكتبة او نيش، حاجة تمشي على الثلاث اتجاهات. ولكن انا كوجهة نظري يمشي دولاب افضل شيء. حد حابب يضيف شاشة او تلفزيون مفيش اي مشكلة، حابب يخليها ضرفتين ويخليها دولاب برضو مفيش مشكلة، وعلى هذا الشكل وهذا الاساس يتماشى دولاب. عندي عدد الظرف كتير. وبالنسبة للخشب، خشب زان احمر، حاجة الضرفة تقيلة جدا، شكليا جميلة. لو بصيت للظهر الخاص بالدولاب هنا في بعض الخرم البسيط ما يعيبش الدولاب، ولكن عند الظهر كشكليا جديد محتفظ باللون الخاص بيه، حاجة بفضل الله شكليا جميلة وحاجة محترمة. وبالنسبة للسعر مناسب، انا طالب فيه مش 1500 ولا 1200، طالب فيه 1000 جنيه. أظن دي سعر غير مبالغ فيه. وإن شاء الله لو بصينا على الدولاب من غير الظرف على أساس يبقى واضح لحضراتكم أكتر في الصورة زي ما موضح أمام حضراتكم من غير الظرف. إيه المميزات اللي أنا شايفها بوضوح داخل الدولاب؟ عندي عدد الانقسامات الخاصة بالرفوف أو بالظرف عددها كتير، وده يخلي الدولاب متميز إن يتماشى جميع الاتجاهات أو الاستخدامات، يعني متعدد. عندي هنا عدد 2 خرم، طبعا ده ما يعيبش الدولاب على الإطلاق في أي شيء. عندي هنا الدولاب يحتاج بعض من المسيح. عندي شكليا بالنسبة للرفوف أنا همشي واحدة واحدة على أساس أبين لكم كل رف من الداخل. عندي هنا أنا مش ناصب الدولاب كويس، ولكن على سبيل الشكل أمام حضراتكم والإنسان اللي يكون نصيب فيه ينصبه كويس. عندي هنا في خرم تاني أهو لو واضح لحضراتكم كده. عدد الأخرام 3 بالنسبة للدولاب على أساس لا ياخدوا مني ما يلاقيش أي كلام متغير. طبعا لو بصيت هنا على الظرف بفضل الله شكليا كل ظرفة خاصة بنفسها، شكليا كويسة وجديدة. اللي حابب طبعا يلغي ظرفة ويخليها طويلة مفيش مشكلة، واخدة شكل طول. طبعا دي الشكل بتاعه الرئيسي بالنسبة للدولاب. بفضل الله أنا شايفه كسعر مناسب وشكليا مناسب. وأنا حابب برضو نشوف الظرف الخاصة بيه لوحديها على أساس الدولاب من الداخل بظرفه من غير الظرف يبقى واضح لحضراتكم. حاجة كويسة ومحترمة. نشوف الظرف بإذن الله. عندي هنا الشكل الخاص بالظرف، عندي عدد 8 ظرف، 4 3 ازاز وواحدة من غير ازاز و4 خشب. دي بالنسبة للوش. لو بصينا بالنسبة للظهر بدون اي مشاكل بدون اي عيوب. الشكل الخاص بالنسبة للظهر حاجة محترمة حاجة كويسة. شكليا الدولاب جديد استعماله بسيط. لو بصينا على العرض الثالث بالنسبة للمطبخ، عندي المطبخ قطعتين، قطعة علوية بتتعلق وقطعة سفلية منها للأرض مباشرة. عندي هنا الرخامة فيها كسر. شكليا الخشب بفضل الله كويس، ولكن يحتاج غسيل أو يحتاج دهان أو يحتاج أي لز. بالنسبة لأي رول يتلزق عليه مفيش أي مشكلة، ولكن خشبه نظيف وسمكته كويسة. والمطبخ عمولة والسعر مناسب جدا بالنسبة للمطبخ. إيه المميزات اللي فيه أو العيوب اللي فيه؟ عندي مميزاته إن المطبخ عمولة، ولكن بالنسبة للعيوب اللي فيه الاتساخات المتواجدة على المطبخ دي يتداوى بأي دهان أو يتداوى بأي شيء. طبعا أنا حابب أصور لحضراتكم بالنسبة للظهر. عندي الظهر خالي تماما من أي كسر أو من أي شيء يعيب المطبخ، ولكن يحتاج لبعض الدهان. اللي حابب يخلي المطبخ كده مفيش أي مشكلة. لو بصينا على الشكل من الداخل بالنسبة للمطبخ زي ما موضح لحضراتكم، أنا هنا حبيت أفتح الظرف بالنسبة للقطعة العلوية والقطعة السفلية وبالنسبة للإدراج. هنا لو بصيت من الداخل طبعا المطبخ يوحي لي إيه؟ إن المطبخ استعماله خفيف جدا، يعني مفيهوش أي مشكلة. عندي الإزاز بتاعه مكتمل. عندي لو بصيت على الإدراج من الداخل مفيهاش أي مشكلة، لان دي ابلكاج بسيط ما فيهاش اي مشكله، يعني ممكن اي انسان يدويها. ولو بصيت على الظرف من تحت ما فيهاش اي مشكله. يعني عندي المطبخ هنا المسحه الجميله او الدهان الجميل. انا اللي يهمني سماكه الخشب وجوده الخشب، حاجه محترمه جدا. بالنسبه للسعر مش هتكلم في 1500 جنيه او 1200 جنيه، ولكن انا هتكلم في 1000 جنيه على اساس يبقى سعر بسيط. حد حابب ياكل فيه عيش، حد حابب ياخده يستعمله استخدام شخصي، مفيش اي مشكله. ودي سعر اظن مش مبالغ فيه لمطبخ زي ده. وانا عارف اي انسان هيكون له نصيب فيه هيبقى عارف اللي هو مشتريه بما يرضي الله ورسوله. السعر النهائي للمطبخ 1000 جنيه
وربنا يجعل نصيب لصاحب الخير اللي هياخد مني اي منتج او اي محتوى او اي سلعة. عندي رخامة هنا فيها كسر على اساس لو حد جه خدها من عندي يبقى عارف هياخد ايه، ولكن المطبخ تقيل جدا وحاجة كويسة وحاجة جميلة. وعندي الشكل العام بالنسبة للمطبخ، والمطبخ بالنسبة للطول والعرض كبير، يعني عايز مطبخ كبير. لو بصينا على العرض الرابع بالنسبة للسرير، عندي الشكل الخاص بالنسبة للسرير، سرير مودرن من السراير الجديدة الحديثة. عندي هنا بعض الخرابيش في الوش زي ما موضح امام حضراتكم، ولكن دي ما يعيبوش، الخشب كونتر مضغوط. لو بصيت على الظهر وقربت كاميرا الهاتف، عندي هنا في برواز تنجيد بالنسبة للظهر. بفضل الله حاجة محترمة وحاجة كويسة وحاجة جميلة جدا بالنسبة للظهر او بالنسبة للوش. عندي الفخاد هنا فخاد على الارض مش متعلقة وفخاد عريضة. لو بصيت على ظهر السرير بالنسبة للخشب، خشبه جديد يعني خالي تماما من اي عيوب، ولكن في بعض الخرابيش البسيطة. عندي هنا برضو الفخد الارضي جميل. عندي هنا عدد الملل 8. في بعض الملل فيها توصيلات، ولكن الملل التوصيلات اللي فيها زيادة هي مظبوطة، ولكن انا خدته من عند الاخت، كان في شطرة في الأوضة اللي كان فيها السرير، فهي راح تحط زيادة يعني أضافت قطع بسيطة من الخشب على الملل. بالنسبة للسعر 700 جنيه. ونبص على سرير تاني بالنسبة لشكل السرير شمعدان. بالنسبة للخشب زان أحمر بفضل الله، الوش والظهر تقال جدا. بالنسبة للفخاد زان أحمر. بالنسبة للملل خشب موسكي، ولكن عندي عدد الملل 6 ملل. أرجو التركيز في موضوع عدد الملل لأني هعرض سراير كتير بالنسبة لكل سرير معاه ملل خاصة بيه، ولكن السرير ده عدد الملل 6 ملل. بالنسبة لعرض كل ملة حوالي 15 سنتي. سعر السرير 600 جنيه. ده سرير خشب زان أحمر أسطر، حاجة محترمة حاجة كويسة خالي تماما من أي عيوب. السرير بفضل الله كسماكة خشب جيدة جدا وجودته كويسة وتقيل جدا. واللي كله نصيب في أي سرير يحاول ياخدهولي سكرين شوت ويبعتهولي على الواتس على أساس أحدد له السعر واحدد عدد الملل اللي معاه. عندي السرير بفضل الله شكليا ما فيهوش اي مشكله، خالي تماما من اي عيوب. بالنسبه للطول 2 متر، بالنسبه للعرض 1.20 متر، ودي الشكل العام الخاص بيه. ربنا يجعل نصيب لاي انسان ياخد اي سلعه من عندي او اي محتوى، ربنا يطعمه فيها ان كان ياكل فيها عيش او هيحتفظ بيها في مكان سكنه الخاص بيه ان شاء الله. للمره الاخيره بالنسبه للسعر 600 جنيه. لو بصينا على سرير تاني، عندي هنا الشكل بفضل الله سرير محترم شمعدان، حاجة كويسة، خشبه موسكي وليس زان، ولكن بالنسبة للملل خشب أبيض. بالنسبة للفخاد خشب أبيض، معاه 7 ملل، سعره 500 جنيه. سرير متماسك ما فيهوش أي مشكلة، غني عن أي تعريف، طبعا معروف ومتداول في بيوت كتير. دي سرير أطفال. بالنسبة للطول 1.90 متر، بالنسبة للعرض متر مش 1.20 متر، أرجو التركيز. بالنسبة لعدد الملل 7 ملل، بالنسبة لسعره 500 جنيه. أظن أنا بوضح وبذكر بعض المعلومات للأهمية على أساس عدم السؤلان كتير من بعض المشاهدين. أي إنسان حابب ياخد الحاجة ياخدها السكرين وأنا تحت أمره. عندي هنا بفضل الله السرير كويس وما فيهوش أي مشكلة، وللمرة الأخيرة سعره 500 جنيه. ونشوف سرير تاني. عندي هنا سرير نفس الشكل نفس الطول نفس العرض. بالنسبة للطول 1.90 متر، بالنسبة للعرض متر، معاه 6 ملل، ولكن أنا مزود ملل من عندي يكون الشكل متناسق وجميل. ده معاه 6 ملل، ولكن السرير ده كسعر 300 جنيه، معاه 6 ملل. فأرجو من حضراتكم التركيز. طبعا لو بصينا على الظهر والوش، هل السرير ده فيه أي مشكلة أو أي عيب؟ عندي طبعا بالنسبة للملل خشب أبيض، بالنسبة للفخاد خشب أبيض، بالنسبة للوش والظهر خشب أبيض، يعني غير السرير تماما اللي انا عرضته قبليه، لان السرير اللي انا عرضته كان الوش والظهر خشب موسكي، ولكن ده خشب كله بياض. طبعا ده للمعلومه المفيده لحضراتكم. عندي هنا لو بصيت العيب اللي فيها، عندي الفخد ده المسمار منه مكسور، حد حابب يحط له حته ويشغله على كده مفيش مشكله، ولكن انا منزل من سعره مخلي سعره 300 جنيه. نبص ان شاء الله على حاجه تانيه. لو بصيت عندي هنا طبليه خشب موسكي، حاجه كويسه حاجه محترمه. دي بالنسبه للوش الخاص بالطبليه.
الطبلية دي سعرها 150 جنيه. حجمها كبير ولكن الكاميرا مش موضحة الشكل الخاص بالطبلية. طبعا انا الطبلية حابب ان انا اقلب الطبلية بالظهر على سبيل ان الانسان يشاهد كل شيء بكل دقة للتوضيح. عندي هنا الطبلية خالية من اي عيوب، من اي كسر، من اي مشكلة، ولكن هي محتاجة دهان، يعني ياخدها حابب يعملها اسطر او يعملها قشرة مفيش اي مشكلة. دي سعرها طبعا 150 جنيه، سعر غير مبالغ فيه، وهي طبلية كويسة وحجمها كبير. انا والله كنت بقف عليها وانا بنصب الدولاب، يعني هي جامدة ومفيش اي مشكلة. لو بصينا عندي هنا ترابيزة ممكن تتماشى، تكون حامل لتلفزيون او كمبيوتر. طبعا عندي هنا الترابيزة ناقصة ضرفة، فيها كسرين من الظهر ولكن خشبها كويس، والترابيزة متينة وعلى 4 عجلات شغالين كويس مفهومش اي مشكلة. عندي طبعا في ضرفة هنا لوحديها، الضرفة التانية لما اشتريتها ضايعة من صاحبها وانا خدتها على هذا الاساس وهذا العيب، فاللي حابب يعمل لها ضرفة مفيش مشكلة. عند الظهر فيه خرمين، طبعا هنا شكل الجنب لو بصيت عليه شكليا اسطر ولكن فيها خرابيش كتير، اللي حابب يعيد دهنها مفيش اي مشكلة. عندي هنا لو بصيت على الظهر في قطعتين مكسورين او مخرومين، ولكن ده ابلكاش، حد حابب يحط لوحة ابلكاش مفيش مشكلة، يشتغل بيه على كده مفيش مشكلة. عندي دي سعرها 100 جنيه، اظن دي سعر مش مبالغ فيه بالنسبة للاضافات اللي حضرتك هتضيفها. عندي هنا كوميدينو صاج 2 درج برزة، حد حابب يحتفظ باوراق او اي شيء مهم مفيش اي مشكلة. عايز الدهان الجميل يدهن الدهنة الحلوة، وهو كتقل او كسماكة تقيل. عندي هنا الادراج ما فيهاش اي مشكلة بالنسبة للفتح او للغلق. شكليا بالنسبة زي ما وضح لحضراتكم في الصورة، بالنسبة للوش، بالنسبة للظهر، بالنسبة لارتفاعه، حاجة كويسة وحاجة محترمة. والكومودينو تقيل على ما اظن 10 كيلو، والنهاردة لو انا بعته خردة بالنسبة لسعر الحديد اليوم 20 جنيه في الخردة يعمل حوالي 200 جنيه، ولكن انا عرضه ب 250 جنيه. كل اللي محتاج دهان او علبة اسبري يرجع جديد شكله نضيف ما فيهوش اي مشكلة، سعره 250 جنيه. معايا هنا ترابيزة انا كنت متردد جدا في عرضها، ولكن انا قلت سعرها بسيط 20 جنيه، ممكن يكون ليها احتياج عند اي حد تاني، محتاجة شوية دهان او محتاجة حد يحطها مع انتريه. سعرها طبعا 20 جنيه، حاجة بسيطة جدا. وان شاء الله بالنسبة للعرض الاخير عندي هنا قطعة رخامة خاصة بترابيزة بلياردو ولكن فيها ربع مشطوف، سعرها 350 جنيه. حد حابب ياخدها لاي استخدام يطلع منها قطع لاي مطابخ مفيش اي مشكلة، يقصها مفيش اي مشكلة. اظن انا كده وضحت وخلصت كل المعلومات اللي عندي، واللي عايز حاجة يتواصل معايا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.